بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا خلق العباد رحمة للعالمين. بفضل الله وحوله وقوته وصلنا إلى حديث حسين بن عبد الرحمن والذي يقول فيه: كنت عند سعيد بن جبير فقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ فقال: أنا. ثم قلت: أما إني لم أكن في صلاة ولكني لدغت. قال: فما صنعت؟ قال: ارتقيت. قال: فما حملك على ذلك؟ قلت: حديث حدثناه الشعبي. قال: وما حدثكم؟ قلت: حدثنا عن بريدة بن الحصيب أنه قال: لا رقية إلا من عين أو حمى. قال: قد أحسن من انتهى إلى ما سمع، ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط، والنبي ومعه الرجل والرجلان، والنبي وليس معه أحد، إذ رفع لي سواد عظيم فظننت أنهم أمتي، فقيل لي: هذا موسى وقومه. فنظرت فإذا سواد عظيم فقيل لي: هذه أمته، ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك، فقال بعضهم: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال بعضهم: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام فلم يشركوا بالله شيئا وذكروا أشياء. فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه فقال: هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. فقام عكاشة بن محصن فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. قال: أنت منهم. ثم قام رجل آخر فقال: ادعو الله أن يجعلني منهم. فقال: سبق بها عكاشة. بهذا الحديث العظيم القيم يروي لنا حسين أو يصف لنا حسين بن عبد الرحمن السلمي، وهو تابعي من التابعين، حوارا دار في مجلس سعيد بن جبير قاعد في مجلس ومعه بعض التابعين، وكان منهم حسين ابن عبد الرحمن. فسأل سعيد بن جبير القوم وقال: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ المراد بالكوكب هنا النجم، وهو الشهاب الساقط من السماء. أحيانا تشاهد أنت في صحراء أو في أرض الخلاء تشاهد شهب ناري ينزل على الأرض. وفي هذا معنى أيضا جميل، فهو يقول: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ يريد بذلك أن ينظروا بعين الاعتبار والتفكر، لأن هذا من تدبر آيات الله عز وجل. فهم رأوا في ذلك لفت نظر إلى آيات الله عز وجل، فالشهب آية من آيات الله عز وجل. والأصل في الشهاب وما ينزل من النجم كما تعرفون أن هذه الشهب تنزل لإحراق الشياطين، فالشيطان أحيانا قد يرتفع إلى السماء ويذهب ليسترق السمع من الملائكة، لأن الله عز وجل يقضي أمرا من الأمور، فتأمر الملائكة بعضها بعضا بأن يفعلوا هذا الأمر، فيذهب الشيطان فيستمع هذا الأمر من السماء، ثم ينزل بهذا الأمر إلى الأرض ويكذب عليه 100 كذبة. فأحيانا الناس الذين يستخدمون الجن وغير ذلك يقولون لهم: سيحدث أمر ما، وهو سامع من السماء، ثم بعد ذلك يكذبون على هذا الأمر 100 كذبة. فأحيانا يصدقهم الناس ويدخلون في التنجيم وفي الكهانة وغير ذلك من الأمور. فعندما يذهب الشيطان ويذهب ليستمع هذا الأمر من الملائكة يتبعه شهب، وهذا الشهاب ينزل لإحراقه. فهذا الشهاب الذي ينزل أحيانا الناس يقول لك: دي عادة، لا مش عارف مرتبط مش عارف بكذا، حاجات كونية معينة، لكن هذا له أصل في كتاب الله عز وجل، وما كان له أصل في كتاب الله عز وجل فلا بد أن تصدقه وأن تتيقنه علم اليقين. ففي ذلك يقول الله عز وجل في سورة الجن: وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا، وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وكان هذا بعد نزول القرآن. بعد نزول القرآن الكريم الله عز وجل حفظ السماء بكثير من الملائكة، وذلك لحفظ هذه
يعني الأوامر وحفظ هذا القرآن العظيم. وكل هذا كان بعد نزول القرآن الكريم. ولذلك يقول وأنا كنا نقعد منها، أي قبل نزول القرآن، نقعد منها مقاعد للسمع، لنا مقاعد معينة نقعد ونترصد السمع. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع، فمن يستمع الآن، اللي هيستمع دلوقتي يجد له شهابا رصدا، في شهاب مترصد لهذا الشيطان يحرقه. فهذه آية من آيات الله عز وجل التي بدأ بها سعيد بن جبير مجلسه وقال أيكم رأى الكوكب الذي انقضى البارحة، الكوكب النجم الذي انقضى أي الشهب الذي انقضى من السماء إلى الأرض. فحسين بن عبد الرحمن قاعد فقال أنا، فقال لهم أما إني لم أكن في صلاة. يعني الرجل الذي يسهر بالنسبة لهؤلاء الرجال العظماء خلاص ممكن يكون بالليل، ممكن تلاقيه مثلا بيقرأ القرآن يذاكر مذاكرة علم. فقال لهم أما إني لم أكن في صلاة، فهو ينفي عنه هذا الأمر حتى لا يحمد على أمر لم يفعل. فيقول لهم طب أنا كنت سهران عشان كنت مندوب اللي ضغطني العقل. فقال ولكني لددت. قال فما صنعت؟ ذهب سعيد بن جبير يسترسل في السؤال، فقال لددت. فقال له فما فعلت؟ قال ارتقيت يعني طلبت الرقية، طلبت من أحد من الناس أن يرقيني. فقال له فما حملك على ذلك؟ ما الذي يعني دفعك إلى أن تفعل هذا الأمر؟ قال حديث حدثناه الشعبي. قال وما حدثكم؟ قال حدثنا عن بريدة بن الحصيب أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال لا رقية إلا من عين أو حمى. ومعنى لا رقية إلا من عين أو حمى ليس ذلك على سبيل الحصر، ولكن معنى ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا رقية أنفع للمريض إلا من هذه الرقى، أي من العين والحمى. ولكن لا ينفي ذلك أن الإنسان يرقي نفسه من غير العين ومن غير الحمى. طبعا الحمى حضرتك عارفين هي إيه؟ الحمى كل ما يعني يلدغ أو كل ذوات السموم، يعني زي الحية، بعض الزواحف التي يكون لها سم، كل هذه الأمور تدخل في في الحمى. فالحمى أو الحمى هي اللي هي من السخونية ودرجة الحرارة المرتفعة. أما الحمى هي سم العقرب وشبهها أو كل ذوات السموم، أي شيء به سم ويلدغ ويأتي إليك يجي مثلا الرصد أو يعمل كذا، فكل هذه يطلق عليها ذوات السموم. فقال لهم الذي دفعك على هذا؟ قال هذا الحديث لا رقية إلا من عين أو حمى. وليس معنى ذلك أن الرقية مقصورة على العين والحمى، بل تكون فيهما وفي غيرهما، وإنما المعنى الرقية أولى وأنفع منهما لهذين الشيئين. ومن ذلك أيضا يعني حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما قال لا اعتكاف إلا في المساجد الثلاثة، فالمعنى أنه لا اعتكاف أتم وأنفع إلا في المساجد هذه الثلاثة. وليس معنى ذلك أن الاعتكاف مقصور ومحصور على هذه المساجد الثلاثة، بدليل أن المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يعتكفون في كل المساجد. فهذا ليس على سبيل الحصر، وإنما الحصر النسبي الذي يرتبط بشيء معين. ومعنى ذلك أنه لا يخالف أن تكون هناك رقية من غير العين والحمى، بمعنى أنك مثلا إذا يعني كان هناك وجع في بطنك، ألم في كذا، فيشرع لك أن ترقي نفسك وتقول يعني أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر، فهذه أيضا رقية. فإذا لا رقية إلا من عين أو حمى لا يعني ذلك أن الرقية محصورة أو مقصورة على هذين الشيئين، ولكن معنى ذلك أنها تكون أنفع في هذين الأمرين اللي هي العين والحمى. العين هو الحسد، وعندما تسمع حديثا يعني عن النبي صلى الله عليه وسلم في أمر العين تجد أن هذا الأمر له خطورته. أحيانا تجد الرجل ينزل من بيته ولا يرجع إلى بيته، ربما محمولا على الأعناق، وربما لا يدخل بيته مرة أخرى، يذهبون به إلى القبر.
وأحيانا تجد رجل شاب بدون أي شيء ينزل من بيته وسبحان الله قبل أن يخرج العمل تجده ميتا مغشيا عليه. حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم تسمعه يزيدك رهبة وخوفا، وهذه الرهبة والخوف تدفعك إلى أن تكون متحصنا بهذه الضوابط الشرعية وبهذه التحصينات الشرعية. النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في صحيح الجامع يقول: أكثر من يموت من أمتي بعد قضاء الله وقدره بالعين. احفظوا الحديث: أكثر من يموت من أمتي بعد قضاء الله وقدره بالعين، أي أكثر هذه الأمة الذين يموتون بعد قضاء الله عز وجل وقدره يموتون بالإيه؟ بالحسد. وهذا أمر شاهد ومجرب ومحسوس. ربما تجد الرجل الذي كنت تحدثه بالأمس تجده مثلا ثاني يوم تسمع خبرا له بدون أي مقدمة. فلا بد أن تعقل هذا الأمر، وهذا الخوف من هذا الحديث وهذه الرهبة من هذا الحديث تدفعك إلى أن تكون متحصنا بالضوابط الشرعية. معنى ذلك أن الإنسان في حياته يكون متزنا ولا يخاف من أحد إلا الله عز وجل. وهذا يدفعك ويدفع غيرك من الناس أن تلتزم دائما بالأوامر الشرعية، ويدفعك ويدفع غيرك من الناس أن تكون متحصنا بالتحصينات الشرعية، ويدفعك ويدفع غيرك أنك إذا كنت في نعمة من النعم فلا بد أن تعرف أنك محسوب وأنك معرض للحسد. فإذا كان هناك صاحبك الذي يحبك وأخوك الذي يحبك فأظهر له هذه النعمة، لأنك بإظهار هذه النعمة لأخيك هذا الذي يحبك تزداد بفضل الله عز وجل بركة ونماء، لأنه يفرح لك ولأنه يدعو لك. وأحيانا يكون أخوك الذي تربى معك في بيتك أحيانا بحسن نظرتك له وبفهمه أحيانا تجده سببا من أسباب الهلاك، كما حدث في إخوة يوسف. وهذا الذي حدث مع إخوة يوسف كان الذي دفع عليه الحسد، مجرد أن أبوه بس بيحبه ويرعاه ويفضله عليه، وذلك محبة قلبية من عند الله عز وجل. فلما قال له: يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين، بعد كده قال إيه؟ قال له: خلي بالك لا تقصص رؤياك على إخواتك ما قالش على حد غريب. قال لك ليه بقى؟ فيكيد لك كيدا. شوف سبحان الله، شوف الفهم. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. فسبحان الله، فلما أخبره بهذه النعمة علم أنه مصطفى ذي شأن عظيم. فلما علم منه ذلك وعرف تعبير هذه الرؤيا قال له حذره أول ما حذره من إخوته. فسبحان الله، أخوه ويكيد له الكيد، أخوه ويحدث بعضهم بعضا وتشاوروا في أمر القتل أو أمر إلقائه في الجب أو البيت. شوف حتى الأمر طب تعالوا نموته ولا حطه في كلاهما عظيم، وأنت هتموته خلاص هتحطه في البيت أنت بتغلقه. فكل هذا كان دافعه الحسد. فإذا أنت صاحب نعمة، فإذا أنت معرض للحسد، فإذا كان هناك من يحبك فأظهر له هذه النعمة. ولذلك أظهر يوسف النعمة لمن؟ لأبيه، فازداد حبا له وازداد تعلقا به، لأنه عرف أن يوسف عليه السلام له شأن عظيم. ولكن قال له: احذر ولا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيد لك كيدا. إذا أنت الآن وأنت صاحب نعمة بين أمرين، رجل يحبك ورجل لا يحبك، ولكن لا نريد أن تصل الأمور إلى درجة الحساسية والحالة النفسية. لكن بعض الشباب أحيانا بيبقى عنده قدرة إن هو يعيش مبسوط وأن تظهر نعم الله عز وجل عليه، فيجي مثلا يشتري مثلا عربية
يعني تليق بمستواه المادي والاجتماعي لا يقدم على شراء السيارة ولا يريد أن يركب سيارة يعني تليق به والمصارف به يا حبيبي، يقول لك لا أنا خايف من الحسد. ده اسمه بقى إيه؟ مريض، ده يروح يعالج نفسه. لأنك في كل أمرك متعبد لله عز وجل، ولأنك إذا خفت فلا تخاف إلى الله عز وجل. فإذا هذا الذي يخاف من الحسد نقول له لا، أنت واهب، أنت تأخذ بالأسباب ثم تخرج وتظهر للناس وتظهر نعم الله عز وجل عليك، ولكن تظهرها لمن يحبك. ولكن إذا ظهرت لك وظهرت لمن يحبك ولمن لا يحبك فأنت تحصن نفسك بهذه التحصينات الربانية ولا يضرك بعدها شيء. كونك انت حتى بس بعد كل صلاة تقرأ آية الكرسي وتقرأ قل هو أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس تكفيك من كل شيء بفضل الله عز وجل. وهذه سنن ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. بعد كل صلاة تقرأ آية الكرسي والمعوذات خلاص مفيش، يبقى أنت أصبحت الآن محصن، أصبحت عندك تحصينات نبوية، تحصينات ربانية. يعني يجي السهم الحسن يريد أن يخترق هذا الجسد لا يؤثر فيه بشيء بفضل الله عز وجل. فأنا مش عاوزك تبقى خايف، مش عاوزك تبقى واهم توهم نفسك، ولما تيجي تعمل حاجة تقول أنا خايف من الحسد. لا، كده أنت مريض بقى، دخلت في مرحلة إن أنت يعني خالفت الشرع. ولكن الأمور فيها توازن وفيها وسطية. فلان يحبني أظهر له هامنا، فلان لا يحبني خلاص مشي امورك معاه. مش لازم تقول له والله ده انا امبارح كنت اشتريت عربيه مش عارف كذا، ده انا امبارح عملت صفقه، ده هو مش بيحبك تروح تحدثه ليه؟ فانت كده اول حاجه بتعرض نفسك بنفسك، لان انت الحاجه اللي انت هتقضيها دي ممكن ما تتمش. ليه؟ لانه لما يحسدك سينقطع الامر ولا ينقطع. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم السنه عندما تسمعها تستعجب ليه؟ لأنك تقول في نفسك كل هذا موجود في كتاب الله وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم وأنا لا أعرف ذلك. شوف النبي صلى الله عليه وسلم يقول لك إيه؟ يقول لك استعينوا على إنجاح الحوائج، كل حاجة أنت بتقضيها لك في الدنيا، مذاكرة، علم، طلب، رزق، أي شيء، أي حاجة لك في الدنيا. يقول لك استعينوا على إنجاح الحوائج بالكتمان. بالكتمان. عامل زي واحد أول بيجي يعمل أي حاجة كل اللي عاوز يعمله يعني قبل ما يعمل يعني يقول لك والله بكره هعمل كذا 1 2 3 4 5 6 ويعد وما يعملش اي حاجه. يصبح الصبح لا يفعل اي شيء من الذي قرره وفعله. هذه امور ليست في الشرع. انت عاوز تعمل حاجه دبر مع نفسك وخلاص وخذ بالاسباب، فاذا عزمت فتوكل على الله. وبعد كده الامر اللي انت هتنجح فيه هيظهر، لكن لسه ما عملتش حاجه وعملت الناس كلها عاوزه تسمع فيك وعملت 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 وعملت. وده حال كتير من الشباب بكره مش عارف هيروح يشتغل يقول لك والله ممكن 10 مش عارف فين واشتغل فين واقبض كذا ولسه ما راحش الشغل اصلا. لا يروح الشغل ولا يقضي مصلحته. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول استعينوا على انجاح الحوائج بالكتمان. قال لك ليه؟ فإن كل ذي نعمة محسوب. شغلك، رزقك، عملك اللي ربنا تبارك وتعالى وفقك ليه، هذه نعمة. فالرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك كل صاحب نعمة وكل ذي نعمة محسوب، أي معرض للحسد. فلا يدفعك ذلك إلى الخوف، ولكن يدفعك إلى أن يزداد تعلقك بالله عز وجل وأن تأخذ بالأسباب ولا ينشغل قلبك إلا بالله، لأنه تبارك وتعالى هو الذي يقضي الأمور سبحانه وتعالى. إذا طيب أنت أحيانا تصاب بالعين، علاجك إيه؟ الرسول صلى الله عليه وسلم يقول لا ركية إلا من عين أو حمى. طب إيه العين؟ العين حق؟ نعم حق وثابتة وأمر ثابت شرعا وحسا. وقال الله تعالى يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم. قال ابن عباس وغيره في تفسيرها أن يعينوك أن يحسدونك بأبصارهم. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم العين حق ولو كان شيء سابق القدر سبقت العين وإذا استرسلتم فاغسلوا. رواه مسلم. حديث آخر تستعجب عندما تسمع. هذا الذي رواه النسائي وابن ماجه أن عامر بن ربيعة مر بسهل بن حنيف. عامر بن ربيعة ده صحابي النصارى
هو صحابي ماشي. وفي صحابي آخر اسمه سهل بن حنيفة واقف وهو يغتسل، يعني واقف مثلا على نهر بقى، واقف مثلا هيغتسل أيا كان الأمر. فالإنسان لما بيجي يغتسل بيخلع ملابسه، فمر عليها عابر هذا فلما رآه استعجب وارتاح فقال: لم أرك اليوم ولا جلد مخبأ. أنا عمري النهارده ما شفتش جسم ولا جسد يعني أفضل من هذا الجسد. شفت بقى هتقول لك لما أشوف إيه ده ويزخرها ويقول يا عم ده أنت بطبيعة الحال تقول له يا عم أعوذ بالله من الشيطان، بتخاف أنت بكلمة، واخد بال حضرتك؟ هو عمل كده فقول له: لم أرك اليوم، إيه يا عمي؟ لم أرك اليوم ولا جلد مخبأ. جلد مخبأ الجلد اللي هي مستورة. قول له: أول مرة أشوف جلد، واخد بال حضرتك، اللي هو مستور دوت، أشوف جلد بالطريقة دي. أنت عارف إيه اللي حصل لسهل بن حنيفة؟ فما لبث أن ضبط به، وقع خر مصروعا. وعمل إيه؟ السهم خرج مصاحب بهذه الكلمة، فكان ذلك بقدر الله عز وجل. فما لبث أن ضبط به. ضبط يعني مش عارف، شفت لخبط يعني وقع خرج بدون حركة. فأتي به رسول الله صلى الله عليه وسلم، الصحابة خذوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقيل له: أدرك سهل، الحق سهلا صريعا. قال: من تتهمون؟ ما الذي فعله؟ من هذا الذي تتهمونه بأنه فعل ذلك؟ قالوا: عامر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: انظر إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم، يقول إيه؟ على ما يقتل أحدكم أخاه، فسمى ذلك قتلا. على ما يقتل أحدكم أخاه، لأن ذلك يؤدي إلى القتل ويؤدي إلى الموت. ولكن أحيانا يقدر الله عز وجل أمورا فتكون سببا في علاج هذا المحسن. فقال النبي صلى الله عليه وسلم مرشدا إياهم: إذا رأى أحدكم من أخيه ما يعجبه، أول ما تشوف حاجة تعجبك فليدعو له بالبركة. اللهم بارك له في ماله، اللهم بارك له في جسده، اللهم بارك له في زوجته، اللهم بارك له في سيارته. دليل على النقاء والطهر. هو أنت كده مسلم عشان أنت قلبك نقي، لكن أول ما يكون في دخل في قلبك وفي غل وحب، يقول لك راجع إسلامك، راجع إيمانك من جديد، راجع الأصل اللي أنت عليه. فليدعو له بالبركة. ثم دعا بماء، أمر بماء، ثم أمر عامرا أن يتوضأ فيغسل وجهه ويديه إلى المرفقين وركبتيه وداخلة إزار. داخلة إزار يعني إيه؟ شفت حضرتك الإزار اللي هو الإيه؟ السروال حضرتك أنت لابسه ده. فيجي مثلا إيه؟ يصب المية مثلا على الداخل دي من هنا حتى ينزل هذا الماء في إناء، ثم يأخذ هذا المصروع هذا الماء ثم يغتسل به. فأمره أن يصب عليه هذا الماء، وفي لفظ يكفأ الإناء من خلفه. فلما فعل ذلك النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الصحابي، فبفضل الله عز وجل قام وكأن شيئا لم يكن. فقام وكأن شيئا لم يكن. واحد يجي يقول لك بقى: طب أنا أقدر أعمل الموضوع ده إزاي؟ أقول لك: لا حرج في ذلك. فعله النبي صلى الله عليه وسلم وفعله الصحابة. يقول لك الأمر يعني إيه؟ حساس شوية. معلش الأمر حساس، بس أنت معلش مش أي واحد ماشي في الشارع تقول له: تعالى أنا عاوزك تتوضى ليه؟ أنت سبتني. الموضوع مش كده. أنت ليك نظرة في الناس. مش معقول واحد أخوك مثلا بيحبك وأنت عارف على فكرة أنت حسيتني ده عاوزك تتوضى. أول ما تكون عاوزك تتوضى دي يعني أنت بتعمل حساسية. ولذلك هم قالوا في ذلك النبي صلى الله عليه وسلم قالوا: من تتهمون؟ قالوا: نتهم عامر. ليه؟ لأنه كان ماشي وشافه مفيش غيره. لكن أحيانا واحد يجي مثلا إيه وسط الناس في مسجد، شغال في شركة، شغال في أي قطاع، وأحيانا بيصاب بمرض معين، فتيجي تقول له: والله أنت يعني شكلك محسوب، بتتهم مين؟ يقول لك: والله فلان وفلان وفلان، والله مش عارف. وبعدين يبتدي يكلم بقى كل واحد وياخد من دوت عينه فتنة. ولكن إذا علمت هذا الشخص بتاع الراس عرفته، اطلب منه الوضوء. وعلى الرجل الذي يطلب منه الوضوء أن يعطيه. ولذلك الرسول يقول: وإذا استغسلتم فاغسلوا، يعني إذا طلب منك أن يأخذ الرجل منك غسيلا أو وضوءا فلا تمنعه. هذا من السنة.
ففي حالة وقوع العين، في حالة وقوع الحسد، أنت بين أمرين. أول حاجة القراءة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا رقية إلا من عين أو حمى، وقد كان جبريل يرقي النبي صلى الله عليه وسلم. شوف خلي بالك، جبريل يرقي النبي صلى الله عليه وسلم فيقول: بسم الله أرقي من كل شيء يؤذيه، من شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيه، بسم الله أرقي. فأول شيء، طالما أنت ما عرفتش العين أو الحاسد، فتستفيد من هذا الحديث، تلقي نفسك وتنفث على نفسك بالمعوذات، تقرأ كده قل هو الله أحد والمعوذتين، وبعدين بعد ما تقرأ تنفث. يعني خلاص أنت قرأت، تنفث ليه؟ لأن هذه القراءة التي خرجت من فمك، الريق اللي أنت كان مصاحب للقراءة، هذا ريق مبارك فيه البركة. فيه البركة ليه؟ لأنه اصطحب بقراءة القرآن الكريم. فهذه البركة التي جاءت من قراءتك لكتاب الله عز وجل تنفذها، تعمل كده، وبعد كده تمسح برأسك وتقبل على جسدك. واخد بال حضرتك؟ فهذا أمر. وتقول برضه هذا الدعاء الثالث صلى الله عليه وسلم: بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك. وتقول على نفسك بقى: بسم الله أرقي نفسي من كل شيء يؤذيني، شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيني، بسم الله أرقي نفسي. تجعل الضمير يعود عليك. بعد ذلك الاسترسال، وهذا إذا عرفت العين، إذا عرفت الحاسد. أما إذا لم تعرف وشككت، لا، يقول لك معلش كده هتعمل فتنة، بلاش كده، تقعد تكلم فلان وفلان وفلان كده، الأمور بدل ما هتبقى محبة هتنقلب إلى عداوة. وممكن اللي أنت عمال تقول له تطلب منه الوضوء ده ما يكونش هو، ممكن يكون راجل كان جاي مثلا يقضي مصلحة معينة وشافك واداك العين ومشي، وانت ظننت ان فلان ده هو فلان وفلان وفلان. لا، الموضوع مش كده. عرفته اتكلم، ما عرفتش ما تتكلم. فكن على حذر من هذا الامر. طيب، اما التحرز من العيب نفسه قبل ان يحدث فهذا مهم. انت بقى حضرتك عارف ان انت دلوقتي ما شاء الله ربنا وسع عليك في الدنيا، وربنا تبارك وتعالى رزقك بكذا وكذا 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 من متاع الدنيا وخيراتها، خلاص انت الان محسوب. تفعل بأن تهتدي بهدي النبي صلى الله عليه وسلم. آية الكرسي مهمة جدا بعد الصلاة. المعوذات بعد الصلاة مهمة جدا. قبل أن تنام تنفث على نفسك، مهم جدا. أولادك، صبيان، نجيبهم كده وتلقيهم كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يرقي الحسن والحسن. أنا عاوزك تتصور هذا الأمر. النبي صلى الله عليه وسلم أفضل خلق الله عز وجل. هو صلى الله عليه وسلم احنا مش عاوزين نقول هو مش محتاج ان هو يحصل نفسه، لكن مع ذلك جبريل يرقي النبي صلى الله عليه وسلم. انا عاوز اتخيل الامر، جبريل يرقي النبي صلى الله عليه وسلم، وعائشه رضي الله عنها ترقي النبي صلى الله عليه وسلم، الصحابه يرقي بعضهم بعضا. الصحابه يرقون ابنائهم وصبيانهم اقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. فكان يجيب الحسن والحسين فيقول: أعيذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. ده الضمير المثنى. لو انت عندك ثلاثة ولا أكثر تقول: أعيذكم بكلمات الله التامة. لو فرد تقول: أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك ويقول: هكذا كان إبراهيم عليه السلام يعوذ إسحاق وإسماعيل عليهم السلام. إذا الموضوع مش بسيط، ده هدي ويبتدئ منذ إبراهيم عليه السلام وينتهي إلى محمد صلى الله عليه وسلم. ومحمد صلى الله عليه وسلم هو قدوتنا في ذلك. فالأمور دي ما تسهلش فيه بفضل الله عز وجل. تضرب في الصلاة يجعلك محصن تحصين. هتصلي هتختم صلاة، هتصلي هتوضى، كونك ان انت اصلا متوضي هذا سلاح يحميك من الجن ومن الشيطان. وبرضه في حاجه مهمه، احيانا الانسان بيدخل البيت ويخلع ملابسه ما يكونش معاه حاجه. الجن يحسد، الجن يحسد. انت عارف البيت عند واحده، انت عارف حضرتك الجن بيقى بالليل
انت بتحب تنام بالليل، يعني ما شاء الله في شباب كده ربنا يديهم الصحه بيحبوا كده، موضوع بسيط بالنسبه لك مفيش مشكله. فبيناموا، فنومك على هذه الطريقه تكون معرض للحسد من الايه؟ من الجن. لذلك بيقول لك ستر ما بين اعين الجان، يعني هتستر نفسك من اعين الجان ان تقول بسم الله. لما تيجي تخلع ملابسك كده تسمي تقول بسم الله. فاول ما تقول بسم الله هذا يسترك من اعين الايه؟ الجان. حصنت نفسك بكده. وحصنت نفسك لو انت حضرتك مثلا بتنام متوضئ، حصنت نفسك من الشيطان. فالذي اطلبه منك ان تكون دائما وابدا بفضل الله عز وجل محصنا بهذه التحصينات. اذا علمت ان الامر جد وخطير ومهم لهذه الدرجه، وياتي ابراهيم عليه السلام ويرقي اولاده، وياتي محمد صلى الله عليه وسلم ويرقي احفاده، والنبي صلى الله عليه وسلم يرقيه جبريل، والنبي صلى الله عليه وسلم ترقيه عائشه، والصحابه يرقي بعضهم بعضا، وبعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم يأمر الرقية في ذلك، لا رقية إلا من عين أو حمى. كل هذا لابد أن تأخذه بعين الاعتبار وتحصن نفسك حتى تكون دائما وأبدا بفضل عز وجل معافى في ذلك. إذا لا رقية إلا من عين أو حمى، حمى كل ذوات الإيه؟ السموم. أنت دلوقتي رقيت نفسك من العين والإيه؟ والحمى. طيب سعيد بن جبير بيقول له إيه؟ طيب في حاجة أكمل من كده. طيب إيه الحاجة من أكمل من كده؟ قال له إن أنت لا تسترقي. لا تسترقي أي لا تطلب الإيه؟ الرقية، لأن حصين لما لدغ طلب الإيه؟ الرقية، لأنه قال في الحديث قال إيه؟ ارتقيت، أي طلبت أحد من الناس أن إيه؟ أن يرقيه. فدله سعيد بن جبير على فضيلة أكمل من هذا. هذه الفضيلة قال في حديث 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب، فقال من صفاتهم أنهم لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. طب يسترقون يعني ايه؟ استرقى أو استفعل، أي يعني فعل يأتي على هذا الوزن استفعل معناه الطلب، أي استفعل أي طلب إيه؟ الفعل. استرقى أي طلب أحد من الناس أن يرقيه. فقوله لا يسترقون أي لا يطلبون أحدا من الناس أن يرقيهم. طب أنت بتقول لا رقية إلا من عين أو حمى. نعم، ارق نفسك، حافظ على أبرادك، حافظ على تحصينك، لكن لا تطلب الرقية من إيه؟ من غيره. ولذلك في لفظ شاذ جاء في بعض روايات مسلم قوله لا يرقون بدل إيه؟ من لا يسترقون. لا يرقون حديث يعني في صحيح مسلم قال لا يرقون ولا يسترقون. اللفظ الشاذ أو الفعل هنا الشاذ لا يرقون. لا يرقون يعني إيه؟ أي لا يرقون غيره. فقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله يعني هذه لفظة شاذة لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يرقي. صلى الله عليه وسلم كان ذاته يرقي، وكذلك رقاه جبريل، وكذلك عائشة، وكذلك الصحابة كان يرقون. فإذا لا يرقون هذا لفظ شاذ، ولكن الصحيح لا يسترقون. فمن الممكن أن ترقي أنت، ولكن غير مستحب لك أن تطلب الرقية. طيب معنى ان انت حضرتك لا تطلب الرقية لها معنى جميل. ان انت حضرتك لما ما تطلبش الرقية اول حاجة بيكون قلبك متعلق بالله، عندك قوة توكل وقوة يعني ثقة بالله وحسن ظن بالله عز وجل. فلذلك لا تطلب احد من الناس ان يستجيب، بل ترقي نفسك وتحصن نفسك بنفسك. فهذا يدل على قوة اعتمادك على الله عز وجل. وكذلك لعزة نفوسك من التذلل لغير الله. انت ما تطلبش حد من الرقيق عشان انت حضرتك عندك عزه ما تحبش تسال الناس في حاجه حتى لو كان الامر مباح. فالسؤال نفسه مذله وفقر. وكذلك لما في ذلك من التعلق بغير الله. فاحيانا المشكله لما بتحدث يجي واحد مثلا على امام مسجد او رجل يعني يقرا القران ويحسبه الناس على الخير ويجي يقول له ايه؟ ففي خط رفيع قوي ما بين الكلمه ديت وما بين ان هو متعلق بالشخص نفسه. هو جاي يقول له ايه من ايه؟ اشمعنى ده يقول؟ فكون هو يعتقد انه رجل صالح
أو يعتقد أن هذا الرجل له قدر عند الله عز وجل. فحتة إن أنت حضرتك تعتقد أن هذا الرجل رجل مبارك أو صالح، إذا قلبك انصرف عن الله عز وجل، وتعلق قلبك حتى ولو شيء بسيط جدا بهذا الرجل الصالح. وأنت حضرتك لما تيجي تطلب من حد اللي يحضر تروح على حد مثلا من القهوة قاعد بالشيخ بس تقول تعالى ادعيني، مش هتقول. أنت هتروح على واحد شيخ وكذا ومعتبر عن الناس تقول له ممكن تدعيني. فلما تطلب منه الرؤيا فأنت تعتقد أن هذا الرجل له قدر وفضل، وهذا فيه نوع حتى ولو صغير من أنواع التعلق بغير الله عز وجل. فحضرتك أنت ارئ نفسك. ولذلك حتى يعني من الذكاء ومن الفطنة أنك لما تدخل على مريض وهو يحبك لا تنتظر منه أن يقول لك القيمة، بل تدخل عليه أنت ليه كده على طول، تيجي تمسح عليه وتدعي له بالشفاء وترقيه. يبقى أنت دلوقتي ذهبت عنه الحرج، وفي نفس الوقت خدت ثواب ان انت دخلت على قلب السرور ولقيته، وفي نفس الوقت ما عرضتوش ان هو يسالك ويقول لك الايه. فهذا ايضا من الذكاء والفطنه عندما تدخل على رجل مريض او مصروع او كذا، انت لوحدك كده بفضل الله عز وجل قوم وحصنه بالاذكار وما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. اذا لا يسترقون ولا يكتوون. لا يكتوون أي لا يطلبون من أحد أن يكويه. المراد بالكي هو الكي بالنار، وكان ذلك مشهور عند العرب في بعض الأمراض كده المستعصية آخرها يكون علاجها بالكي. والكي نفسه نوع من أنواع العلاج. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أشفية أمتي في ثلاث: في شربة عسل أو شربة محجم أو لدعة من النار هو الكي. ويقول صلى الله عليه وسلم وما أحب أن أكتوي، أي لا أحب الاكتواء. فإذا هذا نوع من أنواع العلاج، ولكن النبي صلى الله عليه وسلم رغب عنه. رغب عنه يعني يعني قال في شيء أفضل من كده بلاشه، ولكنه في الأصل لم ينهى عنه النبي صلى الله عليه وسلم. يعني ما قالش مثلا لا تكتوي ولا تطلبوا العلاج بالكلمة، ولكن قال أشفية أمتي في ثلاث، وذكر منهم لدعة من النار أي الكلمة. فهو في الأصل مباح، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم أرشد إلى أن هناك أفضل منه. أفضل منه يعني أقوى سببا، وهذا الأقوى هو قوة التوكل وقوة الاعتماد على الله عز وجل. فبين أنه شفاء، ولكنه رغب عنه لوجود أكمل منه وهو اللجوء وتعلق القلب بالله عز وجل. ولا يتطيرون. لا يتطيرون دي مأخوذ من الطير وهو التشاؤم، فكان العرب قديما يتشاءمون من الطير. فكان مثلا إذا أراد الرجل أن يخرج لتجارة ما أو يخرج لطلب حاجة ما، فأول ما يجي يخرج ينظر إلى الطير، فإذا ذهب يمينا استبشر وأقدم على الفعل، وإذا ذهب الطير يسارا تشاءم ورجع. وهذا نوع من أنواع الشرك. ليه بقى؟ لأن الذي رده هو الطير، وظن أن هذا الفعل اللي هو طير الشمال واليسار ظن أن هذا الأمر ينفع ويضر، وهذا نوع من أنواع الشرك. ولذلك تعرف أحيانا بتقع منك هذه الأمور وأنت مش واخد بالك. تيجي مثلا تصبح الصبح تلاقي واحد أعور، ولا واحد مش عارف مفقوع عين، ولا واحد شكله مش عارف إيه، أول ما تشوفه تروح راجع البيت تاني وصاحبه النهارده للشغل. ليه يا عم؟ والله أول ما فتحت الباب لقيت فلان في وشي. ده شرك، ده اسمه إيه؟ شرك أكبر. الشرك حتى أصلا الشرك الأصغر، لأنك اعتقدت أن رؤيتك لهذا الشخص تنفع وتضر، والذي ينفع ويضر هو الله تبارك وتعالى. وأحيانا يقول لك الرقم 13، وأحيانا يقول لك الغراب، وأحيانا يقول لك حاجات كتير جدا كلها أساسها التشاؤم والتطير. وهذا كله أبطله الإسلام حتى تبقى القلوب معلقة بالله عز وجل وحده لا شريك له. إذا هذا التطير كان موجود عند العرب، لا إحنا دلوقتي أصبحت في حاجات يعني بديلة للتطير، الأرقام والأماكن وأشكال معينة ورسومات معينة، وأحيانا تلاقي إحنا بنعمل حاجات أشكال معينة كده عشان نقول لك دي ما يحصلش نوع من التشاؤم أو التطور. فكل هذه الأمور تدل على عدم تعلقك بالله عز وجل.
فإذا التطير هو التشاؤم، هو أخوذ من الطير. فهذه الأمور كلها أبطلها الشرع. فإذا من صفات الذين يدخلون الجنة بغير حساب أنهم لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. على ربهم يتوكلون هو التوكل في معناه وصدق الاعتماد على الله عز وجل مع الأخذ بالأسباب. فإذا عزمت فتوكل على الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. فأنت حضرتك تأخذ بكل سبب أنت يعني الآن أمامه، ثم بعد ذلك تعتقد من داخلك أن هذا السبب لا يوصل إلى النتيجة إلا بقضاء الله عز وجل وقدره. كونك تأخذ بالسبب هذا ائتمار لأوامر الله عز وجل، فأنت دلوقتي بتطيع ربنا. طيب لو أنت ما أخذتش بالسبب يبقى أنت كده عاصي وبتفعل معصية، لأن الله عز وجل أمر أن نأخذ بالأسباب، ولأن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر بذلك أيضا. فكونك تترك السبب وأنت معتمد على الله فهذا اسمه معصية، ولكن تأخذ بالأسباب ثم يبقى قلبك متعلقا بالله عز وجل. وعلى ربهم يتوكلون أي يعتمدون في جميع أمورهم لا على غيره ويفوضون أمورهم إليه. فلما سمعوا ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم قال عكاشة يعني يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم، قال أنت منهم. ثم كان رجل آخر فقال له سبقك بها عكاشة. هذا الحديث فيه فوائد عظيمة جدا نأخذها سريعا ونختم بهذه الفوائد. من ذلك فضيلة السلف وأن ما يرونه من الآيات السماوية لا يعدونه عادة يعني بل يعلمون أنه آية من آيات الله. لما نظروا إلى الشهب وهذا الكوكب الذي انقطع لفتوا النظر إلى ذلك تعبد الله عز وجل، ففي ذلك عبرة وفي ذلك تفكر حتى تصل إلى قولك سبحان الله ربنا ما خلقت هذا باطلا. وكذلك حرص السلف على الإخلاص وشدة ابتعادهم عن الرياء. هذا الذي حدث بالحصين لما رأى الكوكب أنا رأيت الكوكب ولكني لم أكن في صلاة ولكني نبغت، وأقول أنا ما كنتش بصلي بس أنا كنت صلاة عشان كنت مندوب. فنفى هذا الأمر عنه، وهي محمدة يعني مش حاجة وحشة، لا هو بينفي هذا الأمر حتى لا يكون بين الناس من هذا الرجل القوام الصواب الذي يتعبد بالليل والنهار. فأول ما تلاقي شخص قدامك يحس منك حاجة والحاجة دي مش فيك، لا قول له مش كده. ليه بقى؟ هذا يدل على إخلاصك وتعلق قلبك بالله. أنت أحيانا تلاقي واحد يبص لك كده يقول لك يا ويحس إن أنت مثلا عاوز هيقول لك أنت عينك حمراء أنت طول الليل بتعيط ولا مثلا بتغيب ليه؟ يقول والله ده أنا كنت بعيط بس عشان مراتي زعلانة ولا أي حاجة. قول الصراحة يعني أنت ما كنتش بتصلي مراتك كانت نكد عليك ولا حاجة وطول الليل عمال تعيط مش لاقي حد يسمع. قول والله أنا كنت ببكي بس مش من خشية الله عز وجل، مش كنت بصلي يعني. أنا كان في أمر مهم كنت كان مزعلي وكنت بزعل عليه. فأول ما يحس منك إن أنت راجل صاحب فضل تقول له لا مش كده. يعني أنزل نفسك منزلة ولا تلبس نفسك ما ليس فيك، ولا تعطي نفسك قدرا ما تعطيش نفسك قدر أكبر من قدر وحجم أكبر من حجم، لأن هذا يعني سببه عدم الإخلاص لله عز وجل. سببه عدم الإخلاص لله عز وجل. طيب من ذلك أيضا طلب الحجة على صحة المذهب وعناية السلف بالدليل. فلما بيقول له أنا التقيت يعني طلبت حد يقول له وما الذي دفعك إلى ذلك وما الذي حملك على ذلك. فسعيد بن جبير أول ما سمع منه قال له أنا رحت استرقيت يعني طلبت الحد، يقول له إيه اللي عملك كده؟ فأنت أيضا برضه في كل أمر في حياتك لازم تعرف هذا الذي تفعل لك دليل، يعني هل معك حجة؟ هل معك سند من الكتاب؟ وهل معك مثلا حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذه المسألة؟ فإذا كل حركة تتحركها في حياتك كل فعل تفعله في حياتك فلا بد أن يكون مستندا إلى الدليل. وهذا الذي فعله سعيد بن جبير مع حصين. يقول له إيه اللي خلاك تعمل كده؟ قال له حديث كذا كذا ثم روى الحديث. ومن ذلك مشروعية الوقوف عند الدليل والعمل بالعلم.
وأن من عمل بما بلغه فقد أحسن. أول ما تعرف إن الدليل كذا وتعمل بيه يبقى أنت كده إيه؟ أحسنت وفعلت الذي فيه فضيلة. لكن الناس بتعمل وهي مش عارفة حلال ولا حرام. تلاقي واحد مثلا بيشتغل ويتعامل بالليل ويتعامل مش عارف كذا، وبعد مثلا ما ربى عيال وبعد ما يتجوز هو الربا حلال ولا حرام؟ بقاله 20 سنة بيشتغل مثلا في أمور ربوبية وأمور كذا وكذا، يقول لك هو الموضوع ده حلال ولا حرام؟ طب سبحان الله، اشتغلت كل ده وغذيت عيالك وغذيتهم بالحرام وبعد كده هتقول له حرام، والله مش لاقي شغل تاني، هو ده اللي هعمله. وفي الآخر برضه ياخد منك الإجابة ويستمر في الشغل. فده يعني اسمه سخرية واستهتار بالله عز وجل. أول ما تيجي تعمل أي عمل حتى وأنت شايفه صغير، ربما الصغير وأنت شايفه ده يكون فيه شبهة أو فيه حرام، فابتعد عن ذلك. إذا السهل قبل أن إيه؟ أن تعمل. وذلك يقول فاعلم أنه لا إله إلا الله. ودائما العلم يسبق الإيه؟ العمل. أنت هتصلي دلوقتي، هتصلي إزاي؟ لابد أن تعلم أن الصلاة لها شروط صحة وشروط وجوب ولها سنن ولها أركان، كل ذلك تعلم حتى تصلي الصلاة صحيحة. طيب، بعد ذلك إباحة الرقية. ناخذ من حديث إباحة الرقية في أي شيء. الرقية في الأصل مباحة. إرشاد من أخذ بشيء مشروع إلى ما هو أفضل منه. إذا الرقية مباحة، ولكن مباح أيضا أن تسترقي، أن تطلب الرقية، ولكن هناك فضيلة أعظم من كده وإن أنت تترك الإيه؟ الاسترقاء. فهذا أفضل لأنه يوصلك إلى درجة التوكل وأن تكون من 70,000 الذين يدخلون الجنة بغير حساب. فضيلة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم حيث عرضت عليه الأمم، فلما الرسول صلى الله عليه وسلم شاف أمته شاف صواب عظيم كبير جدا، فهذا يدل على فضيلة الرسول صلى الله عليه وسلم وأن الذين يتبعون الرسول صلى الله عليه وسلم أفضل الأمة وأكثر الأمة صلى الله عليه وسلم. كل هذا في ميزان حسنات النبي صلى الله عليه وسلم. طيب، بعد ذلك أيضا فضيلة موسى عليه السلام، لأن برضه كان فيه سواد عظيم، ولكن السواد العظيم يعني السواد العظيم المقصود به إيه؟ يعني حضرتك بنشوف ناس كتير من بعيد نشوفهم كأنهم سواد. فلما تيجي الرسول صلى الله عليه وسلم شاف موسى وقومه شاف سواد عظيم، لما شاف حاجة أعظم منها كانت هذه أو كان هذا السواد هو أمة النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن كان في سواد عظيم آخر لما رآه قال هذا موسى وقومه، فهذا يدل أيضا على فضيلة موسى عليه السلام وقومه. أيضا إباحة المناظرة في العلم والمباحثة في نصوص الشرع للاستفادة وإظهار الحق، وهذا الذي حدث بين حصين وسعيد بين سعيد بن جبير. وعمق علم السلف لمعرفتهم أن المذكورين في الحديث لم ينالوا هذه المنزلة إلا بعمل، وكذلك حرص السلف على الخير والمنافسة على الأعمال الصالحة، وأيضا أن ترك الرقية والكي من تحقيق التوحيد، وأيضا طلب الدعاء من الفاضل في حياته. هذا الذي حدث مع عكاشة لما طلب من النبي صلى الله عليه وسلم أن يدعو له. وكذلك علم حديث فيه برضه فإذا من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم حيث أخبر أن عكاشة من 70 الذين يدخلون الجنة بلا حساب ولا عذاب، فقتل شهيدا في حروب الردة رضي الله عنه. وكذلك في الحديث فضيلة عكاشة محصن رضي الله عنه. وكذلك استعمال المعاذير، وهذا من حسن خلقه صلى الله عليه وسلم، حيث لما قام هذا الرجل وقال رسول الله ادعو لي ايضا فقال سبقت بها عكاشة. وايضا سد الذرائع لئلا يقوم من ليس اهلا فيرد، لانه لو قال له خلاص دعوت لك، ممكن واحد من الموافقين يقول له يا رسول الله ادعو لي فيدعو له، لأنه أجاب الأول والثاني والثالث وكذا وكذا. لكن سبحان الله هذه أيضا فطنة وسرعة بديهة من النبي صلى الله عليه وسلم. يوم واحد يدعيه والثاني يقول سبق قضية عكاشة، منه لم يحرج هذا الرجل ولم يرد ردا يكون شديدا عليه. وهذا أيضا من الأمور المطلوبة جدا، أن تكون الحكمة في التعامل والتأني والكلام الجميل وحسن الكلام وضبط الكلام والتوازن في الكلام والتوازن في العرض. كل هذه أمور تدل على شخصيتك أنت أيها المسلم. نسأل الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بهديه صلى الله عليه وسلم، أن نكون دائما وأبدا مهتدين ومقتفين أثره صلى الله عليه وسلم. ذلك
القادر عليه. وقبل هذا استغفر الله لي. السلام عليكم.